اليوم وانا وسط اكبر مدينة في بلادنا تتشوف التغيير بعينك، اوراش، استثمارات وبنيه تحتيه وفرص عمل وكل شيء تيتحرك، وحتى انت تتحس براسك باغي تخدم وفيك ما تتحرك. وهنا تتفهم الكلمة اللي قال صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله في الخطاب ديالو: لا مكان اليوم وغدا لمغرب يسير بسرعتين. وحتى من التليفون طلعت فيه 5G، بينما فاش كنت جاي لهنا وبالضبط بين سيدي سليمان وسيدي قاسم راه طلعت ليا غير الاو. وهنا تفهم باللي المغرب غادي بجوج سرعات. كاين شي بلايص ربما مازال ما دخلوا حتى للطريق الصحيح باش يشوفوا السرعة اللي غادي يمشيو. وعلى العموم راه مازال كاينه مدن وجهات اخرى كتسنى باش توصل لهذا الايقاع. وهنا بالضبط فين غادي يبان التحدي الحقيقي وكيفاش بلادنا غادي تمشي بنفس السرعة، اكبر مدينة الى اصغر دوار.